بن حموده، كلمة فيما يخص المبادرة تاع اليوم وكلمه فيما يخص المرحوم بن حموده. Bon، المبادرة هذه تاع مبادرة حسنه من لاعبين قدماء الفرق الجزائريه. انا فرحان بزاف تلاقيت لاعبين عندي شحال ما شفتهمش، ولكن نتمنى المبادرة هذه تكون ان شاء الله في الاحياء، ما تكونش واحد حتى يموتوا نتفكروهم كاع، وما تحبش هذه المبادرات، تكون مبادرات في المستقبل ان شاء الله. وهذا حيماني لاعب تقدر كما هو صرات له، تقدر اي لاعب ان شاء الله ما نتمناوهاش ان شاء الله، ولكن هذه هي سنة الحياة. ونتمنى ان شاء الله خوتنا اللاعبين تاعنا ان شاء الله يتفكروا هذا في هذه المبادرات، يشاركوا في هذه المبادرات اللاعبين تاعنا. كاين دوره كروية. ان شاء الله، ان شاء الله. نحن المهم حنا كي يعرضونا نكونوا حاضرين ان شاء الله، كاع القطر الجزائري ان شاء الله. والسلام عليكم. يعطيك الصحه، بارك الله.